الخير عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم. راهم تخباو لي باش يحاوزوني على حسب الحطه، راهم حابين يديروا عمراني انيمي او يضحك فرح. لا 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 لا، ما يقدرش يدير لي بلاصتي. راكم معنا في جاوب تربح، كيما على بالكم اللي تجوز في الشروق تي في. رانا هنا اليوم على جالكم باش نمدوا لكم deux bons d'achat. طبعا كي تجاوبوا الجواب الصحيح حنا نسقسوكم، نتوما تقولوا لنا تجاوبونا، حنا نتعلموا وانتم تتعلموا. تبعونا باش نشوفوا الاسئلة والاجوبه والفائزين اللي يربحوا مع ايجينيكس اليوم. يما العزيزة مساء الخير. زعما داروها لنا surprise، داروا في زوج من بعد زعما. Ça va لاباس؟ Ça va ça va الحمد لله. الحمد لله. سؤال اليوم يقول: لماذا يسمى صوت الأسنان؟ لماذا يسمى صوت الأسنان؟ صوت الأسنان طقطقة. لا لا bon non. معليش. عندكش؟ وشنو؟ هذاك الصوت اللي غادي يعطيوه. لا لا c'est vrai les dents يديروا. يديروا كلشي يدير صوت في الدنيا هذه. Exactement mais صوتهم. يعطيك الصحة. C'est la seule question اللي كاينة. هذه هي. Ah bon. هذا هو القماش. يعطيكم الصحة. الله يسلمك. مساء الخير. Ça va لاباس؟ لاباس. يا صالح وعلاش؟ Ça va؟ Ça va et vous؟ الحمد لله الحمد لله. Alors راكم معنا في حصة جاوب تربح. الله يسلمك. نسقسكم سؤال ولا جاوبتوا الجواب صحيح تربحوا معنا. ان شاء الله. D'accord. Alors qu'est-ce que vous faites dans la vie؟ Je suis prof de natation. De natation. وانتيا؟ Moi, je suis maintenant en retraite. الله يبارك. Alors la question. بماذا يسمى صوت الاسنان؟ ماشي واش كانوا طقطقة، ماشي طقطقة. Alors صوت الاسنان وشنو هو؟ صوت الأسنان. C'est-à-dire les grincements de dents. ايوا. نقولهم en arabe. En arabe ولا كيما حبيتي. Les grincements de dents, non؟ Le nom تاع هاد ال grince. الأسرار الصرير. الصرير. ايوا قريب قالت لي الاسرار، خفت. مبروك عليك. Merci beaucoup يعطيكم الصحة. هاكي ربحتي معنا un bon d'achat de 5000 دينار مهدى من طرف ايجينيكس. الله يبارك. نجوزو برك le stand باش يمدوك le bon d'achat. دوزي. مبروك عليك madame. Merci beaucoup يعيشك. تفضل سيدي، هذا ممثل شركة ايجينيكس. Merci beaucoup. Alors هذا ال bon d'achat تاع 5000 دينار، على بالك هاد la question قعدنا فيها الحصة اللي فاتت واحد ما جاوب. اليوم سعيدة الحظ مدربه السباحة. Alors انت اللي ضليت la piscine، تعرفي صوت الماء واسمه؟ اسمه الخرير. خرير صح. Alors هذا ال bon d'achat تقدري تشري به واش حبيتي. عايشك. هنا في المحلات التجارية اونو. الله يسلمك عايشك. بصح il est valable 3 mois، بصح لا بديتي شريتي به دركا لازم تكمليه. C'est-à-dire ديري نهار وشري به بعقلك. مبروك عليك. يعيشك يعطيك الصحة خويا. مشاهدينا هذه كانت أول فائزة في حصة اليوم، استناوني باش تشوفوا الفائزة رقم 2. إيه تضحك دوك تبدا تعيط. مساء الخير ça va؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. تعرفي غير قولي مانيش نهضر معاك. Ça va نهضر مع ماما ماشي معاك. قولي الو. الو. ولا انت قبيحة يما. Non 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 non. راكي معنا في حصة جاوب تربح. مرحبا بكم. الله يسلمك. وإلا جاوبتينا جواب صحيح تربحي معنا 500000. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. سؤال يقول: عاصمة استراليا. استراليا ما كاينش واحد يعاونني، ما كاينش مساعدات، ما نجيبش راجل يعاونني. راجلها معليش normal مولا بيتها. عاصمة استراليا ما نعرف وشنو هي. وانت تعرفها؟ سيدني. العاصمة نعرف عيط الفارس. ما كاش عيط عن بالكم هنا واسمو ما كاش نتوما. انت قودي غير هاي ما حاش تربح ماماك على تاعك. هذه يعرفها ما عرف يقولها. ايه. تفكر 500,000. ما عرفت سيدني وخلاص. على بالك كما تجي لو كان ما تفكرهاش تفكرها كاش نهار، دوك واحد شهرين هي تقول لك 500,000 راحوا على ذلك. عيط الفريدة في الاسترالي. يعيط له استرالي باش يقولوا له. سيدني صح. لا غنسيتها. هيا دوك ما عندكمش جواب خلاص. قولينا انت، قولينا انت. غادي نقول لك عاصمة استراليا. هاي قلت لك. يعطيكم الصحة. مساء الخير. مساء الخير. Alors هنا كيفاش نتستفوا باش يشوفونا كامل هكا؟ صالح يجي من ça va؟ Ça va, merci. الحمد لله. راكم معنا في حصة جاوب تربح. Alors la question جاها الضحك مع الضحك. معليش الضحك pourvu الضحك c'est pas grave. Alors la capitale تاع l'Australie؟ C'est Melbourne. Oui. ماشي كانبيرا. ايوا مبروك عليك. Génial. مبروك عليك. Ben, c'est bien. Ah bah oui, vous avez gagné un bon d'achat تاع 5000 دينار. Donc نروحوا كيف كيف le stand تاع Aigle باش نبداو في ال bon d'achat. مبروك عليك. Merci. مبروك عليكم كامل هيا. مبروك عليك madame. Merci. الله يسلمك. Alors ربحتي ال 5000 دينار من عند Hygiénix، دوك بداي وجدي ال bébé من درك ليك وشري lingettes. يتفضل ممثل شركة Hygiénix. Merci. تفضلي مبروك عليك. بالصحة والهنا. يسلمك. Alors هذا ال bon d'achat تقدري تشري به واش حبيتي هنا في المحلات التجارية اونو باب D'accord. الزوار، كاين في بويره، عين دفله ومستغانم، وكاين في كاريدي. Ok. Alors اللي قريب ليك تشري منه. هذا le bon d'achat valable 3 mois, consommable en une seule fois. D'accord. D'accord. صحة والهنا. يعطيك الصحة خويا. مشاهدينا هذه كانت اخر فائزه في حصة اليوم، استنوني في الاعداد الجاي. تضحك الحاجة. إذا حبيتوا تعاودوا تشوفوا هذه الحصة شوفونا في صفحتنا تاع الفيسبوك جاوب تربح، ولا على اليوتيوب جاوب تربح. مازلنا في مركز تجاري باب الزوار، les bons d'achat مازال عندنا بزاف بزاف بزاف، ورانا نستناو فيكم باش تجوا تربحوا معنا.